السلام عليكم. معكم قناة وصفات فدوى. تحياتي للجميع. اليوم جبت لكم الحل أو الدواء الطبيعي اللي راح يهنيك من السعلة أو الكحة الحادة. وصفة فعالة جدا، كل مكوناتها طبيعية ومضادات حيوية. راكي تعاني من التهاب الحلق والسعال وصعوبات التنفس، الحل راهو هنا في الوصفة تاع اليوم. ماذا بيكم تشاركوها مع الناس اللي تحتاجها باش تكون في ميزان حسناتكم إن شاء الله. فرجة طيبة للجميع. أول مرحلة من الوصفة نجيبو طنجرة أو كاسرونة، المهم يكون فيها الغطاء، نحطو فيها حبة من البصل الأحمر متوسطة الحجم مقطعة إلى شرائح. ما تستعملوش البصل الأبيض، استعملوا هذا البصل يعني هذه النوعية. نضيف مع البصل عود تاع القرفة، العود يكون شوية كبير كما راكم تشوفوا، ونصف لتر من الماء، تقريبا 2.5 كيسان تاع الماء. نغطوا الطنجرة تاعنا ونحطوها على نار متوسطة منذ بداية الغليان. غير تشوفوا الماء هذاك مع البصل بدا يغلي، هنا حسبوا له مدة 10 دقائق ونروحوا للمرحلة الثانية أو المرحلة الموالية. شوفوا هنا بعد 10 دقائق تحسوا أنه هذاك البصل راهو طاب ونقصت كمية الماء. نروحوا للمرحلة الثانية. حطيت هنا الكاسرونة تاعي فوق سطح العمل، راح نزيد لها بعض الإضافات. أول حاجة راح نزيد نصف ليمونة، يعني نقسم الليمونة على 2 تكون صغيرة الليمونة. نحط ملعقة صغيرة تاع سكنجبير أو الزنجبيل المطحون، ملعقة صغيرة تاع الكركم المطحون، وملعقة صغيرة تاع القرفة المطحونة. نخلطهم هكذا شوية. نعاود نغلق الطنجرة تاعي أو الكاسرونة تاعي ونخليها مدة 10 دقائق باش نقدر نشرب هذا المشروب. البصل في حد ذاته عبارة عن مضاد حيوي طبيعي اللي راهو مفيد ومفيد جدا، خاصة في زمان الشتاء يعني فصل الشتاء، للزكام ونزلات البرد. بعد ما خليت المشروب تاعي مدة 10 دقائق راح طبعا نصفيه في الكؤوس. وهذا المشروب راهو يكفي لشخصين. إلا شفتوه برد شوية عاودوا حطوا الكاسرونة فوق النار وزيدوا سخنوه لأنه يشرب ساخن. من بعد تحلوا هذا المشروب تاعكم تاع البصل مع التوابل والقرفة، تحلوه بدبس التمر اللي كنت درت لكم ديجا في القناة الوصفة تاع دبس التمر. ان شاء الله نخليها لكم في شاشة النهاية للفيديو ولا في البطاقة الظاهرة امامكم. وإذا كان عندكم العسل الحر تاني تحلوا به هذا المشروب تاع البصل مع القرفة. المهم أنكم تستعملوا حاجة طبيعية. بالنسبة لطريقة تناول هذا المشروب، تتناولوه قبل النوم مباشرة. كي تجوا رايحين ترقدوا تسخنوا هذا المشروب تاع البصل وتشربوه وهو ساخن مع العسل الحر ولا مع دبس التمر أو عسل التمر أو الرب. راح تنفعكم أكيد هذه الوصفة. والغدوة من ذاك راكم رايحين تلاحظوا الفرق، يعني الفرق بين البارح واليوم. وهذه الوصفة ما يستعملوهاش غير للزكام، يعني اللي عندهم السعال ولا عندهم الكحة شديدة، مليح للبلغم ومليح تاني للتنفس اللي عندهم مشاكل التنفس ولا المشاكل الصدرية تاني يديروا هذا المشروب راح يسولاجيهم اكيد. ان شاء الله راح تفيدكم الوصفه تاع اليوم، ما تخلوهاش عندكم، بارطاجوها للناس اللي تحتاجها. وبالشفاء على الجميع، والى اللقاء في وصفات وتدابير اخرى باذن الله. مع السلامه.